بسمة الوطن. Bonjour دكتور شمشم. يا هلا. عندي وجع بطن ومصارين، مش عم برتاح ابدا. بدي اعمل لك ناظور، ناظور من باب البدن. تعال شو بك؟ بكلف الناظور؟ 800 دولار. طيب شو بدي اعمل؟ اعمل لي ناظور. OK، قشط وبروم. Bonjour دكتور شمشم. Bonjour دكتور. اهلا وسهلا. دكتور شمشم، مرتي معدتها كثير عم توجعها. بدها ناظور من باب البدن. ناظور؟ هلا بدك تدفعني 800 دولار مثل المرة الماضية، طب بالاخر تقلي اخد برد؟ اصطفل، ان شاء الله مرتك بتموت، عمرك ما تعمل لها ناظور. بلا بلا دكتور، بدنا نعمل ناظور. OK، قشطي وبرمي. مش حرام يا دكتور شمشم، بنت عمرها 15 سنة تفوت لها الناظور بباب البدن؟ نقلع منك لإلها، ان شاء الله بتفطس. كيف بدي اعرف شو بها اذا ما عملت لها ناظور؟ يا دكتور دينتها عم توجعها. واذا دينتها تعا تفضل اقعد مطرحي وحكم. طيب يا عمي، امرنا لله، اعمل لها ناظور. OK، 800 دولار، قشطي وبرمي. هو مرحبا دكتور شمشم. اكيد ابنك بوشي. لا دكتور شمشم، الصبي عم يضل يعطس وعم ينزل دم من منخاره. بده ناظور من باب البدن، 800 دولار. يلا قشط عمو وبرم. قشط وبرم بابا. ليك دكتور شمشم، الصبي ناظوره منه فيه. اتفضل ايه 50,000، وعليك بس تحط وجهك بقفاه وتشوف بالناظور. ليك باب البدن جاهز لاستقبالك دكتور شمشم. اتفضل. شفت ملا باب؟ يا.